يا جماعة أنا أقسم بالله ما عاد حبيت، والله والله ما عاد حبيت أحكي بالموضوع، بس لو سمحتوا والله أنتوا عم تجيبوا لي الكلام، والله والله أنتوا عند عالم ما يعني ما بتستحي يا أخي. ماني طالب لا دفاع عن عمي ولا تعملوا شيء ولا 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 أي شيء. عالم يا أخي ما هي مبسوطة فيكم وقت انتوا اليوم عم تعملوا عنهم فيديو، ولا عم تروحوا تحكوا، ولا عم تدافعوا عني. هن ما عندهم، ما عم تتركوا لهم مجال يحكوا فيني. يعني انا هلا مثلا، يعني ابني وقت مثلا بكره بده يقولوا له ابوك مثلا كذا، ابو بدر مثلا، هاي هلا اللي ماشي ماسكينه وماشيين فيها. طيب بغض النظر انه ابو بدر شو عامل بحياته وشو عنده، كونوا يعني عندكم واحد مثل هذا ابو بدر. طيب ابني انا بده يدافع عني، طبيعي الموضوع، بالنهايه انا ابوه، ما في يروح يعني ما في يهرب منه ولا في يطلع منه مهما حاول. وقت اللي بده يدافع عني انا شو راح يقولوا له؟ روح ضب امك، امك اللي فضحت. ما راح يعني ابني بده يجي يواجه مثلا، بده يدافع، إيه امك اللي حكيت، امك اللي نشرت غسيلها، امك اللي حكيت، امك اللي طالعت، امك اللي نزلت. فهي المخلوقه ما في ذره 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 ما في. والله يا جماعه الخير كلمه ابو بدر ما راح ياكلها غير الولد، ما راح ياكلها غير الولد. كيف بده يدافع عني هذا؟ هاي اصغر كلمه، روح ضب امك اول. هاي اصغر كلمه، يعني امك اللي حكت الحكي من عنا شيء نحن جبناه. مثال يعني هي اذا طلع له شيء وسخ بحياته وبده مثلا يحكي معه هاي الكلمه، رجاء رجاء لا تصاميم، لا كلمه، لا لا شيء شيء ابدا ابدا ابدا. خلونا مرتاحين مبسوطين، خلص الاولاد مع امهم يا اخي بالنهايه. عرفتوا شو؟ الاولاد مع امهم. شو متوقعين؟ يعني انتم شو عم تطالبوا مثلا؟ انا بعتهم بارادتي، بعتهم بارادتي وسلمت اياهم بارادتي وبالقانون وفي كل شيء. خلص في حضانه خليها تربيهم لحد السن القانوني. ومع ذلك بالاضافه حتى القانون اذا ما اعطاني اياهم، اذا ابني نفسه ما قال لي بابا انا بدي اياك وبدي اجي لعندك، انا ما بخليه يجي. ليش؟ لا، ما راح جيبه غصب، ما راح جيبه جبر. عرفتوا شو؟ يعني انا ليش ما بدي اياكم بقى تحكوا بالامور؟ الطرف الاخر ما عم يحسب اولاده، ما عم يحسب اولاده ابدا. يعني اي ابسط كلمه، ابسط كلمه، انسوا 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 التشهير اللي صار فيني، انسوا الاسرار اللي طلعت، انسوا انسوا الفبركات والهاي، بس هي الكلمه مثلا خلينا نحطها مثال. مو انت ابوك كذا بيقولوا عنه، امك قالت عنه، هي مجنونه ما عم تحسب حساب اولادها. انا زعلان على الاولاد، زعلان على الاولاد. انا الحمد لله لا بتقربني ولا ومرقت، يعني مثلي مثل اي حدا صارت معه هاي القصه وتخلص وراح شاف طريقه وعاش حياته. بس انا زعلان، زعلان اني انا جبت هالضحيتين، اقسم بالله. مدري مدري خلص في اسم، في ربنا بده اياهم يجوا، بدهم اياهم، بده اياهم يجوا على الدنيا. بس خلونا، خليهم بعاد عن هذا الموضوع، خلوهم يعني لا تدخلوهم بهاي القصص. وبرجع بقول إن لم تستحي فاصنع ما شئت. أنا هلأ ليكني والله العظيم قرأته لل comment اللي كاتب أبو بدر، منو هذا؟ مين هالمجموعة هاي الموجودة عندها بهذا الحقد والكره؟ ما فهمت أنا. قرأته على كلمة أبو بدر وما والله بتتمنى يكون هلا هي تحصل على ربع أبو بدر، أقسم بالله ما راح تحصله. حتى عم تحط كل بصمة، كل حافرة بال social media ما ممكن تنمسح، ما ممكن تنمحى، أقسم بالله. عم تحط كل بصمة، كل كلمة، كل ظهور، كل كذا. أنا صار لي زمان ما عملت search، والله صار لي زمان، ولا بيطلع لي ولا شيء، لأني ببلك فورا أنا فورا. ففتت وعملت هيك، يعني طبعا الردود هون على السناب العالم بدها تجيك، يعني شو نكذب على بعض يعني؟ هلا والله لاني متابع ولا ما عندي وقت. فطلعت لك شو عم يصير. يعني هذا الولد وقت اللي بيمشي بالطريق شو وضعه؟ شو وضعه بس يمشي بالطريق؟ كثير بصمات يعني زفت انحطت بال social media على فكرة، ما راح تروح، ما راح تروح. لو في عاقل يمنع هالقرف هذا، لو في عاقل بس، بس ما في، ما في. وانتو من غير ما احكي لكم اسباب الانفصال بلشتوا تشوفوا الحقائق. الانسان هو بايده بيكشف نفسه بايده. شوفوا، شوفوا هيك موازنة بين الامور. انت برايك معقول كأنا كشخص انا اقدر كنت استمر بحياتي مع هيك، مع هيك حدا؟ والله ولا انت بتقدر تحمل هيك حدا؟ انت حط حالك مكاني، او انت حطي اخوكي مكاني، ولا حدا بيعز عليكي، تتمني له هاي الحياة؟ تتمني هذا الشكل يكون هو شريك حياته للشخص اللي بيعز عليكي؟ والله، والله هذا الشيء بدي اياه منكم. وشغله ثانية، يعني اجعلوها ان شاء الله بتكون هيك بميزان حسناتكم يا اخي. fans ولا غيره، ولا تصميم ولا شيء ولا شيء ولا شيء، كرمال الله يرحمه هالولاد. والله ما جاي، لا ما جايني شيء، انا ما هاممني، وما بقى في شيء قد ما انحكى راح يكون اكثر من اللي حكى، ما بقى في شيء. شوفي خلص، خلص الحديث. فبس ارحموا هالولدين لا نشوف وين الامور رايحة. okay، والله يسعدكم ويحمي اولادكم جميعا. اطلعوا من هالقصة. وفي قناة كمان هي بتنشر قهوة الصباح، رجائي عندك، ما كل نفس مستعد يعني. okay شغلك، الله يرزقك والله يوفقك وتعليقك، بس انت اليوم عن نفس بترفعينا فيديو مع ريتشو ننوش، مع ما بعرف مع مين، مع okay في والله، في والله بحياتنا الطبيعية اقسم بالله اذا بشرب هي قنينه المي هلا بتنزليها والله بيمشي الفيديو، والله العظيم. والله الحمد لله محبة الناس. عم ببني اسم فني، لساتني عم ببنيه، ما خلصت. عم سمعتنا هاي الامور عم بشتغل عليها الحمد لله رب العالمين. فنان وكبير وعتيق قديم، ولليوم بنظري انا كبير. فنان محمود القصير وقت اللي شهد شهادة وقت هيك، يعني انسان فنان، هذا موسيقي ما شاء الله، عائلة كلها موسيقية. طلع شهد، يعني شهد فيني، حكى كلمة والله انا بحاجة لهي المعنويات. وقت اللي طلع حكاها فرحني، لك صار عندي، لك انا مستعد نزل كل يومين ثلاثة نزل.